السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما نشوفوا هاد les modèles تاع الجلابات كان سبقت وحطيتهم لكم في فيديو قصير كامل. طلبتوا مني رقم الهاتف ولا الصفحة اللي تبيع فيهم، وتاني طلبتوا الاسعار. بالنسبة للاسعار هاد الجلابات داروا 680 الف، والطلب راح يكون عبر صفحتهم، صفحة تاعهم راني كاتبه الاسم كما راكم تشوفوا، الاسم ديالهم راه فوق الفيديو. مرحبا بالجميع. كما نشوفوا فيه لونين، هذا هو اللون الاول بالنسبة العرايس اللي حبت تدي هكا ensemble بالنسبة سهرة رمضان او صباح العيد. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا على جميع الجزائريين وعلى كامل الامة العربية. كما رانا نشوفوا فيه موديل يعني la classe بالبزاف، فيه لونين لحد الان، كاين لونين، هذا اللون الاول وسبق وحطيت لكم اللون اخر راح نشوفوه مع بعض. نروحوا نشوفوا مع بعض اللون الثاني اللي كنت سبقت وحطيته لكم في فيديو قصير. هذا اللون الثاني شباب بالبزاف، اللي حبت تدير واحد يعني بالنسبة للزوج او لها هي، او اللي راهي تجهز ولا حبت يكون عندها واحد كيما هذا الموديل. راح نخلي لكم كيما سبق وقلت لكم رقم الهاتف في صندوق الوصف. مرحبا بالجميع. شوفوا شحال شابين، يعني حاجة la classe au top ما شاء الله. حبت تديرهم في سهرات رمضان قادرة تاني اللي ما تلبس جلابه برا دير غير الخمار وتقدر تخرج به برا، كل وحده وكيفاش اللباس تاعها يعني برا. هذا هما كامل الالوان اللي فيه لحد الان. ان شاء الله حتزيد توفر لنا الوان واحد اخرين كما نشوفوا، حاجة شابه بالبزاف. بالنسبة للسعر سبق وقلت لكم باللي 680 الف. هادو هما كامل الالوان لحد الان اللي راهي متوفرين. ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم. هذا اللون اخر تاني كما سبق وقلت لكم فيه لونين. طبعا لمحبي الأناقة والجمال، يونا دائما تتحفنا ب les modèles ديالها الرائعة، خاصة كي تكون مناسبة العيد ولا رمضان دائما تجيب لنا les modèles جدد. كيما هاد الجلابات كانت تسبق وحطت لنا جلابات العام اللي فات تاني داروا بهم حالة، يعني ما شاء الله. وبهذا نكون كملت الفيديو تاع اليوم. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومرحبا بالجميع، وشكرا على المتابعة. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله.